اي ثينك اتس تايم باش انني نكمل الورك شوب ديالي. سو غادي نبني واحد الباليت وول هي في هذيك البلاصه، هاد الحيط كامل ماشي كامل، المهم غيكون فيه 2 المتر على 2 المتر. هنايا حليت 5 ديال لي باليت كما تشوفوا، باقي لي واحد اخرين ما محلولينش. في هاد الفيديو غادي نوريكم كيفاش ديروا تقادوا باليت وول. البارت الاولى هاني لصقتها دابا في الحيط كما تشوفوا، قسمت الحيط على جوج باش يجيني ساهل في تركاب وداكشي. بقى قاد البارت الثانيه ولصقها من الفوق. هادشي هنا غادي نحبس الفيديو، ولكن من بعد غادي نوريكم كيفاش جا الحيط كامل مقاد. حيت مازال غادي ندير واحد الورك بنش في هاد البلاصه هنايا لتحت، غادي نقادها بلي باليت حتى هي، غادي نوريكم كيفاش ديروا تقادوها. سو اي هوب يطلع هادشي زوين من بعد فاش نكملوا. واللي بغى ياخذ البيرسوس باش خدمت في هذا الفيديو هذا غادي يلقى ليا تحت في الديسكريبسيون، راه ديجا كنت درت عليه واحد الريفيو حتى هو غادي تلقاو اللين ديالو لتحت. الا عجبكم هذا الفيديو ما تنساوش ديروا سبسكرايب لاشين وديروا جيم وخليو لي كومونتير على الراي ديالكم وداكشي. الا بغيتو نلقى شي حاجه قولوها لي تحت في لي كومونتير ونشوفكم فيديو الجاي ان شاء الله. بيس.